وإن شاء الله دائما بيضل جيشنا هو عماد الوطن وهو سياج الوطن وهو المؤسسة اللي منفتخر فيها ومننتمي لها ومنلتف حواليها كلنا سوا. طبعا اليوم مهرجاننا هديناه للجيش لأنه جيشنا يستحق منا أكثر من هيك بكثير. دار السلام وعبعد مدن قليلة عم بتدور معركة لطرد أعداء السلام. كل ما سنون وفرع ترميدها بيغيب من عمري من عمري سنين. طلع حولك ومقابيلك حدك عم تشمخ رايي خلفك في بيوت بتدعي لك قدامك حقد وجاي اضرب والريح تصيح تسلم يا حامي الدار والما بتردوا الريح دوقهم طعم النار. نحن منحب كمان نحيي الجيش اللبناني ومثل بعد الكلام الحلو اللي قاله سعيد ما بقى في كلام ينقال. أنا بشكركم على وجودكم والكلام للأستاذ عاصي يلي بدنا نكرمه الليلة مثل ما هو قرر إنه كمان يكرم الجيش اللبناني. يا سنون اللبناني شدي معنا لبنان.